السلام عليكم. خبيزات كيجيو هشاش ورطبين تاكليهم خاويين او معمرين. عندي 750 غرام الدقيق الابيض، 250 غرام دقيق الفينو، معلقه السكر، معلقه ديال الخميره، جوج معالق ديال الحليب دافي، معلقه ديال زيت الزيتون، وكنجمع الخليط بماء اللي يكون دافي. غادي نخلي معلقه ديال الملحة حتى الاخر وغادي نضيفها مع جغيمه ديال الماء ومن بعدها معلقه كبيرة ديال الزبدة. غادي نخلي العجينة ديالي ترتاح حتى يتضاعف الحجم ديالها. بعد ما كيتضاعف الحجم ديالها كيكون هذا هو القوام ديال العجينة ديالنا. العجينة كتكون خفيفة ومطلوقه لكن ما كتلصقش في اليدين. غادي نصنعوا منها كويرات على حسب الحجم اللي بغينا وغادي نوضعوها في لاطه ونخليوها ترتاح شوية. غناخذ صفار بيضة مع معلقه ديال الحليب وغادي نحركهم او نخلطهم مزيان حتى يتمازجوا مع بعضياتهم، ونبدا نقرص الخبيزات ديالي. ندهنهم مباشرة بالخليط، غادي نرسم عليهم خطوط بالسكين ونقوم بتزيينهم بالشكل اللي يناسبني. وهالخبيزات ديالي غادي نطيهم على 180 درجه.